عليكم جيسبر تكونوا بخير. كنتمنى ان شاء الله لجميع التلاميذ والتلميذات انهم يدوزوا امتحانات في ظروف اللي مزيانه، وان شاء الله يكونوا دي ريزولطا بوزيتيف وكل شيء يكون ناجح ان شاء الله. درت هاد لا فيديو باش نهضروا على الاطار المرجعي اللي خرج اللي فيه دي موديفيكاسيون بخصوص الدروس اللي غتكون عندكم ان شاء الله في الامتحان الوطني، اللي اقتصروا لكم فقط على الدروس الحضوريه، وحتى الدروس الحضوريه حيدوا منها دي بارتي. في هاد لا فيديو غادي نحاول ان شاء الله نوضح لكم الدروس اللي عندكم واللي غادي تمتحنوا فيها. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على ماده المحاسبه بالنسبه للناس ديال لا جيستيون، وكذلك بالنسبه للناس ديال ليكونومي. اذا قبل ما نبداو لا فيديو ديال اليوم غنطلب منكم كيف العاده ديروا جيم لا فيديو، تابوناو معنا في لاشين، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. اولا غادي نبداو بالناس ديال ليكونومي. كيف ما شفنا في لو كادر ريفيرونسيال بالنسبه لا ماتيير ديال لا كونطابيليتي، سواء لي ستوديون يعني المتمدرسين او الاحرار، عندكم فقط الدروس ديال لا بروميير بارتي اللي فيها لي طرافو دو فان ديكزارسيس، اما لا دوزيام بارتي اللي فيها لاناليز كونطابل ما عندكمش في الامتحان الوطني، وبالتالي غتكون عندكم يعني نقطه 20 على لي طرافو دو فان ديكزارسيس، يعني خاصكم تخدموها مزيان. نبداو بلا بروميير شابيتر اللي كتكون انتروديكتيف اللي فيها دي زيليمون تيوريك بحال لي برينسيپ كونطابل. اول برينسيپ هو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس، دوزيام برينسيپ دو برودونس، et troisième principe de continuité d'exploitation. Alors يقدروا يسولوكم في هاد لي برينسيپ مثلا عطيونا لي ديفينيسيون ديالهم، اولا يقدروا يسولوكم مثلا اشنو هو البرينسيپ اللي كي انسيتي مثلا لي زونتربريز على انهم يديروا لي بروفيزيون اللي هو برينسيپ دو برودونس. وكذلك يقدروا يسولوكم مثلا شنو هو لو برينسيپ اللي كي انسيتي لي زونتربريز على انهم يقوموا بلا ريغولاريزاسيون دي شارج دي برودوي اللي هو لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس. وكذلك يقدروا يسولوكم اشنو هو لا ديفيرونس entre l'inventaire comptable et l'inventaire extra comptable par exemple. هادشي اللي شفنا بالنسبه لا بروميير شابيتر اللي كتكون انترودكتيف. دابا غادي ندوزو لا دوزيام شابيتر اللي هي لا ريغولاريزاسيون دي ستوك اللي فيها لو كالكول ديال لا فارياسيون دي ستوك اللي كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال achat revendu de marchandises وكذلك لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. دابا ندوزو للتروازيام شابيتر اللي خاصه بليزامورتيسمون. هاد الدرس عندكم كامل ما حيدو منه حتى شي حاجه، وكذلك les provisions, provisions pour dépréciation et provisions pour risques et charges, وكذلك la régularisation des produits et charges. هادشي بالنسبة للناس ديال l'économie. بالنسبة للناس ديال la gestion ما كاينش une grande différence بينهم وبين الناس ديال l'économie، فقط أن الناس ديال la gestion عندهم les travaux de fin d'exercice, c'est-à-dire stock, les amortissements, les provisions pour dépréciation, pour risques et charges, ou la régularisation des produits et charges. وزايدين عليهم l'état de solde de gestion. إذا بالنسبة l'état de solde de gestion كاينة في la deuxième partie اللي خاصة بالاناليز كونطابل اللي داخل فيها TFR ولا CAF. إذا خاصكم تخدموا l'état de solde de gestion بالإضافة للدروس ديال les travaux de fin d'exercice.